ندم على كل واحد ما كل شرب وياه. يا اصيل خلك فوق ليش تفاوت هواك؟ اي بالله جواي جمعته وجرته بايدي وطيته فحم عيني وجالي قوم يعصبني ابويا يا ابويا يا ابويا وش الزين نص العين انا غديتي واطلع السكين ابويا يا ابويا وديتي على كل واحد ما كنت جرب هذا اسم محمد بن عمود أمير أبو شموس كررها أحمد حسن العريس وفات العريس عن القراوي حيدر القراوي كرر القراوي العقور الدلاوي شلع خلع الدلاوي باقية كررها اوحى زين ويا كل الناس صعب وقت وشارع مخبوط انا ويا الزوج مردود من كررها طفلانيات حمود القراوي امير ابو شموسه حيدر القراوي يعني العريس اكيد على القراوي الحضور شلع قلع باسمه بهاشم وزين ويا كل الناس صعب وقت وسرع مخبوط انا ويا الزوج شرب ما يعمرها زين ويا كل الناس صعب وقت وشرع مخبوط انا ويا الزوج شرب ما يعمرها امشي ويا الناس مغمض بشيل الهران بلشت فوق وتعود ابويا يا ابويا اول شي نص العين انا غديتي واطلع السكين ابويا يا ابويا هذا اصلا كررها متندم على كل واحد ما كل شرب وياه. يا اصيل خلك فوق ليش تفاوت هواك؟ اي بالله جواي جمعته وجرته بايدي وطيته فحم عيني وجالي قوم يعصبني ابويا يا ابويا يا ابويا وش الزين نص العين انا غديتي واطلع السكين ابويا يا ابويا وديتي على كل واحد ما كنت جرب هذا اسم محمد بن عمود أمير أبو شموس كررها أحمد حسن العريس وفات العريس عن القراوي حيدر القراوي كرر القراوي العقور الدلاوي شلع خلع الدلاوي باقية كررها اوحى زين ويا كل الناس صعب وقت وشارع مخبوط انا ويا الزوج مردود من كررها طفلانيات حمود القراوي امير ابو شموسه حيدر القراوي يعني العريس اكيد على القراوي الحضور شلع قلع باسمه بهاشم وزين ويا كل الناس صعب وقت وسرع
فوت انا ويا الزود شباب ما ينفع